برامج مهمة للماك، اعمل سيف الفيديو علشان ترجع له بعدين. لو انت عايز تمسح او تنظف الكيبورد في الماك، عادة لو جينا ننضفها ايدينا هتدوس على كل الزراير وممكن يفتح لنا حاجات في الماك احنا مش عايزين نفتحها. الحل ايه؟ انا عايز انضف الكيبورد من غير ما اخليه ياخد اوردر بقى حاجه معينه انا هدوس عليها مثلا. الحل في الابلكيشن ده برنامج اسمه كيبورد كلين تول. ده لما تيجي تشغله هيشتغل بالطريقه دي. ده بيخليك تدوس على اي زرار والماك مش هيعمل اي حاجه خالص. تقدر تنضفها. لو عاوز توقفها تاني بالماوس هتيجي وتدوس على كليك تو ستوب كليننج مود. ده بيدخلك على الكليننج مود، تقدر تنضف الكيبورد كلها من غير ما يحصل اي مشكله. وده كان